An Egyptian expert has highlighted China's pursuit of the new quality productive forces, noting that Egypt's Vision 2030 and China's new quality productive forces greatly enhance the opportunities for bilateral cooperation and contribute to attracting mutual investments in different sectors. فبالتالي الحكومة الصينية حبت تعمل مفهوم جديد للقوى الإنتاجية، إن هي بس مش تكون قوى إنتاجية بتنتج بكميات كبيرة، والانتقال من مفهوم صنع في الصين إلى ابتكر في الصين. From made in China to innovated in China. فدلوقتي الصين بتبدأ تحاول يكون في منتجات أكتر جودة ومنتجات لها مصداقية في السوق الخارجي. 2030 هي عبارة عن مراية للفكر الصيني أو الفكرة الصينية الجديدة للقوى الإنتاجية الجديدة. بنلاقي مصر كمان في رؤية 2030 بدأت تهتم أكتر بالصناعات الحديثة أو الصناعات المتجددة. بنلاقي كمان اللي فيه اهتمام كبير جدا بصناعات التكنولوجيا الحديثة وإدخال الميكنة في التصنيع، وبنلاقي كمان اللي مصر بدأت تهتم كتير جدا بالطاقة الجديدة والمتجددة سواء طاقة الرياح أو الطاقة الشمسية، وبنلاقي الصين كمان لها استثمارات كبيرة في مصر في مجال الطاقة الشمسية وطاقة الرياح. بنلاقي ان مصر بدأت تدخل بقوة في مجال تصنيع السيارات الكهربائية بالتعاون مع بعض الشركات الصينية. فكل ده هو تنفيذ لرؤية مصر 2030 بالتوافق مع الرؤية الصينية، سواء الرؤية الجديدة في مفهوم الطاقة الإنتاجية الجديدة أو حتى كمان الرؤية الشاملة للحكومة الصينية، وهي مبادرة طريق الحرير أو الحزام والطريق، اللي قدر يوصل المفهوم الصيني أو الرؤية الصينية إلى دول كتيرة جدا في آسيا وأفريقيا.